حلقتنا اليوم من منطقة عزيزة على قلب، المنطقة الشرقية. جايبين لكم شيف يعني ما يحتاج. جاهز شيف علي؟ ايوه. يا ساتر، هذه تاخذ القدر وتبخر الضيوف. حبيبي حار حار والله انه حار. و enjoy. افطارنا غير اليوم 3:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.